بيقع في حبها بالصدفة وبيكتشف إن حياتها في خطر، فبيقرر يدافع عنها وبيعرض نفسه للموت علشان يفوز بحبها. بيبدأ فيلمنا مع عيلة كابور، عيلة كبيرة مكونة من 3 اخوات، رام ولكشمان وبهران، وبنشوفهم بيحضروا الفرح بنت الجيران، وكل واحد معاه مراته، واللي بيرقص واللي فرحان واللي بياكل. لكن العريس الوحيد اللي كان هيتهبل لما عرف عروسته خوشي هربت بمساعدة بريم من عيلة كابور، واللي ساعدها علشان تتجوز راجو الإنسان اللي بتحبه. وتمت مراسم الزواج عند المحامي اللي أكد لهم إن الطلاق عنده أكتر بكتير من الجواز، يعني علشان لو احتاجوه في أي مصلحة في المستقبل. وعند المحامي بيتقابلوا بالعريس اللي كان هيتجوز خوشي، وبدل ما العريس يضرب بريم، لا ده كان بيشكره لأن خوشي مش هي العروسة اللي كان عايز يتجوزها، وبيقدم لهم كيران البنت اللي بيحبها. وبيروح بتاك أبو العريس تاني يوم لعيلة كابور ومعاه بنزين علشان يولع فيهم وفي نفسه، لكنهم بيحاولوا يهدوه وبيقولوا له أكيد خوشي لقت إن راجو هو فتى أحلامها. وبيطلب بريم من بتاك إنه لو عاوز يولع في نفسه يبقى يا ريت يروح مكان تاني بعيد عنهم علشان العفش. ولما بيلاقي بتاك مصمم انه ينتحر، بياخد بريم عبوة البنزين وبيقول له طب خلاص انا بقى اللي هولع فيك بنفسي. وبنعرف ان امنية عيلة كابور ان بريم يتجوز علشان يخلصوا منه ومن مشاكله. ومش بس كده، ده كمان الكاهن بنفسه جايب له عروسة من أسرة هندية كبيرة عايشة في أمريكا، وقال له دي بنت حلال بس تصرفاتها غريبة شوية. وبيروح بريم للمطار علشان يستقبل العروسة، وفي المطار بنلاقي عروسة قريبة قوي في ملامح وشكل العروسة اللي بينتظرها بريم، وكانت بتجري وتستخبى زي ما يكون عليها طار أو بتهرب من حد. وبتتصل بالمحامي اللي بيسألها عن أخبارها، لكنه بيتصدم لما بيعرف إنها هربت من عريسها وضاع منها الباسبور، وعلشان تطلع باسبور تاني محتاجة 12 يوم على الأقل. وبنرجع لبريم وصديقه اللي فضلوا منتظرين العروسة فترة طويلة، وأخد سيلفي مع صديقه في المطار علشان يثبت لأبوه إنه راح المطار وعمل اللي عليه، لكن العروسة ما وصلتش. وبيعبر بريم لصاحبه عن رأيه في البنات وإزاي إنهم متهورين ودماغهم فاضية. وكانت بوجة العروسة الهربانة سامعة كل الحوار بين بريم وصاحبه، فبتستغل الموقف وتقدم له نفسها على إنها عروسة بريم اللي بينتظرها علشان تهرب من العصابة اللي وراها. وبيوصلوا البيت بريم اللي حاسس إن في حاجة غلط، وبيجري الكل لاستقبال بوجة عروسة ابنهم. واندهش الكل لما لقوا بوجة لسه جاية من أمريكا ولابسة فستان الزفاف، لكن كان عندها حجتها إنها مش عايزة تضيع أي وقت، وما حكتش أي حاجة عن هروبها من عريسها اللي كان معاها في المطار لأي حد. ولما بيسألوها هتتمم إجراءات الجواز إمتى، قالت لهم جواز إيه، أنا لسه هربانة من جوازة حالا، جواز إيه تاني. وبتنام بوجة في أوضة بريم وبينام هو في الصالة، وبتحلم إن بريم بيقتلها ويطلع كابوس. وبيجري الكل علشان ينقذها لما سمعوها بتصوت. وعلى الغدا بيقول بريم لبوجة إنها لازم تروح المطار علشان تستلم طرد أبوها بعته، وبتطلب العيلة من بريم يكون عنده شوية دم ويروح معاها للمطار. وبيحذرها لاكشمان من بريم لأنه شاب قلعبان وملوش أمان. وهم في العربية بتلاحظ بوجة إن بريم ماشي في طريق غير طريق المطار، وبتتخبط العربية وبيبص يلاقي بوجة متعلقة في فرع شجرة بين الحياة والموت. وبينقذها بريم بشكل رومانسي وعلى طريقته الخاصة، وبتقع عينه على رخصة قيادة بوجة وهي نايمة، وبيعرف اسمها الحقيقي، فبيطلب منها تقول له الحقيقة، وتقول له إن اسمها سانجانا وإنها فعلا مخطوبة من شاب، لكن اكتشفت إن أبوه زعيم عصابة علشان كده هربت. ولكن جواز السفر مع العريس، وعرفت في المطار إن استخراج جواز السفر تاني محتاج 12 يوم على الأقل، وكانت محتاجة مكان تستخبى فيه طول المدة دي. وفجأة بيظهر العريس ومسك بريم ضرب يمين وشمال، وبيدافع عن بريم نفسه. وبتتدخل سانجانا وتاخد جذع شجرة وتضرب بريم بالغلط على دماغه بدل ما تدافع عنه، لكن بريم ما يتخافش عليه وخلص من العريس. وراحت سانجانا وقفت عربية وطلبت من صاحب العربية يوصلها، وكان مبسوط لأنه هيوصل مزة لوحدهم. وتبدأ سانجانا تصفر ويظهر بريم وتتبخر أحلام السواق. وفي طريق العودة وهم ماشيين في أمان الله، بيظهر العريس فجأة على الطريق، لكن بريم شاله طياره بين الشجر. وياخد بريم العربية ويمشي، وتظهر أفراد العصابة وبيسألوا السواق عن زعيمهم اللي طلع من تحت الفاكهة. وبيوصل سراج شودري زعيم العصابة وأبو العريس للمستشفى، وبيطلب من الدكتور المعالج يعمل الصح علشان ما يعملش معاه الغلط. وتاخد العصابة السواق معاهم علشان يدلهم على الشاب اللي صدم ابنه. ودخلت بوجة قلب كل واحد في عيلة كابور، وحسوا انها واحدة منهم ويعرفوها من سنين. وبيوصل القصة علشان يطمن على الكلبة بوجة اللي بعتها ليهم الاسبوع اللي فات، فبتقول له الام انها جميلة ومؤدبة لدرجة ان هم هيجوزوها لبريم.
وبيستغرب الكاهن وبيقول الناس دي مجانين ولا ايه. وقبل ما يمشي قالوا له لا انت لازم تتغدى معانا، ده احنا طابخين النهارده وجبه بوجا المفضله. قال لهم لا ما عطلكوش شكرا انا صايم النهارده. وبينه وبين نفسه بيقول اهو ده اللي ناقص ناكل اكل الكلاب. وبتاخد عيله كابور بوجا معاهم للمعبد علشان يحددوا موعد الزفاف. وبيستغرب الكاهن لان بوجا مسافره لحضور زفاف صاحبتها ولسه ما رجعتش. وبيستغرب والد بريم والكل بيبقى عايز يعرف مين البنت اللي عندهم. وبيوصل خالها شودري زعيم العصابه وبيسال سنجانا مين الشاب اللي انت هربت معاه يوم زفافك، وبياخدها غصب عنها. وبتقع عينيها على بريم وهو في طريقه للمعبد لكن مش قادره تنطق بكلمه. وبيتعرض موكب سوراج شودري وعصابته لانفجارات شديده، ومين من اخوه امار شودري. وبتحصل بينهم مواجهه بالسيوف والاسلحه، وبتتخطف سنجانا في عربيه بيضه وبتتعطل في نص الطريق. ويظهر المنقذ بريم اللي ضرب السواق بالمفتاح على دماغه وينقذ سنجانا للمره الثانيه. ويسالها بريم مين العصابات دي وليه بيطردوكي، وتقول له دول اخوالي وكل واحد فيهم عايزني اتجوز ابنه علشان ثروتي. وتروح سنجانا مع خالها سوراج ويرجع بريم لعيلته وبيقول لهم على اللي حصل لسنجانا. وكانت اسرته كلها متعاطفه معاها وشايفين انها في مشكله كبيره ومحدش هيقدر يخلصها من مشاكلها مع اخوالها. ويفكر بريم مع نفسه بيلاقي ان عيلته ناس محترمه ومش هينفع يواجهوا عيله شودري اللي كلها سوابق ومسجلين. ولقى ان الذكاء والمكر انسب طريقه للتعامل، وبيكون لكل واحد في عيله بريم دور في انقاذ سنجانا. وبدأ بريم يدور على شركاتهم وأعمالهم وعرف إنهم كانوا بيتعاملوا مع بالي باردو خبير ضرايب واللي كان متخصص في تظبيط الحسابات. وده كان المدخل لإخوال سجانا أمار شودري وسوراج شودري. وعشان يوصل لبالي نفسه بيسرق بريم شنطة بالي في البنك بحركة صياعة، ويلف بالي يدور على الشنطة يمين وشمال لكن خلاص اختفت. ويرجع بالي لبيته ويطلب من مراته إنهم لازم يسيبوا البيت فورا ويهربوا لأن شنطته ضاعت بكل اللي فيها. ويوصل بريم لبيت بالي بحجة انه لقى الشنطة وجاي يرجعها لصاحبها، وكانت مليانة رزم فلوس لدرجة ان بريم بيقول له الفلوس اللي في الشنطة كام بالظبط. ولما سأله بالي عرفت ازاي، قال له دي مهارات عرفتها من كتاب كتبه علامة وجهبذ اسمه بالي باردو، واقنعه انه كتب الكتاب بس ناسي ودخل عليه بالحنجل والمنجل وشغل الوهم والخيال. ويكسب بريم ثقة بالي ويطلب يشتغل معاه حتى من غير فلوس، وفعلا بيوافق بالي. وفي عز بالي ما كان سكران بدأ يتكلم عن أهم العملاء اللي عنده وهم أمار شودري وسوراج شودري أخوال سنجانا، وإزاي كان بيقدر يخليهم يدفعوا ضرايب بزيادة رغم إن عندهم حراس ياكلوا الزلط ويسدوا عين الشمس. ويتقابل بالي مع أمار شودري علشان يقول له خلاص جهز الأرض المطلوبة علشان المصنع اللي هيبنيه، لكن بيغضب شودري من بالي لأنه جايب واحد غريب معاه وقال له لما تقلقش ده ابن اختي، وبعدين ده درس في امريكا وولد كارثه في الحسابات وهيخليك تدفع ضرايب بسيطه، ومن النهارده هو اللي هيستلم كل حساباتك. ويوصل ابن شودري عيل اهطل متدلع ملوش 60 لازمه، وكان لازم يصبح ويمسي على بالي كل ما يشوفه بس بطريقه مش لطيفه شويه. لكن بريم حطه في دماغه علشان يعلمه الادب وبرضه بالادب، واتاخد لهرة يشتغل زي العبد عند أمار شودري ويمسح العربيات بقميصه ويشتغل زي الأسير لحد ما يدلهم على بريم. وفعلا شاف بريم في قصر شودري لكن لهرة ما قدرش يعترف عليه. وبنشوف لهرة بيحذر شودري ان الشاب ده ذكي جدا ومش هيقدر ياخد منه حق ولا باطل. وبتحكي سنجانا لبريم في حضور المربية عن مقدار الثروة اللي عندها وعن الفلوس اللي هي ورثتها من اختها وامها اللي ماتت، لكن المربية بتحذر بريم من اخوال سنجانا اللي كل واحد فيهم عنده شركات وارصدة وعصابة تحميه، وكل واحد فيهم عايز سنجانا تتجوز ابنه علشان يستولوا على ثروتها. لكن بيوعدها بريم ان هو هيحميها بالعقل والادب ويخليهم هم بنفسهم اللي يبعدوا عنها. ويجي دور شودري الصغير الابن المدلل واللي نازل تلطيش في خلق الله وهو موجود في الملاهي، وبيطلب من الارنوب يركع قدامه علشان يصبح على قفاه زي باقي الخلق. ويجي الارنوب جنبه لكن يقلعه البنطلون قدام الكل ويخليه واقف في نص هدومه. وبيجري شودري ورا الارنب اللي فجأة اختفى، ويلاقي قدامه واحد بماسك ركبه الصاروخ ولطش له ووراه النجوم في عز الظهر لدرجة انه عملها على روحه. وكان لازم سنجانا يكون لها دور ايجابي قدام اخوالها حتى لو بالمكر او الحيلة. فبتتصل سنجانا بخالها امار شودري تقول له ان خالها سوراج عايزها تتجوز ابنه غصب عنها، وبتقول له ارجوك يا خالي خرجني من هنا بسرعة. ويسخن خالها ويطلب من رجالته يجهزوا علشان عندهم طلعة ولازم يخرجوا سنجانا من عند سوراج اخوه بأي تمن. ويجي دور والد بريم
وزي ما بريم أقنع بالي إنه كتب كتاب جبار قبل كده، أقنع أمار وسراج إن في ملياردير أمريكي من أصول هندية وبيدور لبنته على عريس من عيلة كبيرة ومعروفة. ويسخن أمار شودري ويطلب من بالي إن بنت الملياردير ده لازم تكون من نصيب ابنه قبل ما أخوه وابن أخوه يشموا خبر بالموضوع. وكل واحد من عيلة بريم كان ليه دور في إنقاذ سانجانا من إخوالها وطمعهم. ويوصل أبو بريم باعتباره الملياردير الهندي وكان الكل في انتظاره، وبيجروا عليه وبيقدموا له الورد والياسمين وفروض الولاء والطاعة. معروف ان كلاب الفلوس دايما ضعاف نفوس. ويعرض الملياردير الامريكي وزوجته انهم ممكن يعطوا امار شودري وعيلته اي قروض يحتاجوها، ويقول له لا يا برنس، الفلوس عندنا كوام نعدي بيها البحر، احنا بس عايزين نبقى نسايب. وقام الملياردير ومسح بيه البلاط وقال له الناس بمين انتوا، لا بتعرفوا تتكلموا ولا تلبسوا وعاملين زي القرود اللي طالعه من الغابه. وخدوا غسيل ومكوى، وقال لبالي يا ريت تضرب الناس دي بالنار وتخلصنا منهم. ويروح بريم وبالي لشودري يقولوا لهم على الشروط اللي حطها الملياردير للزواج من بنته، وكانت 3 شروط. اولا لازم يغيروا لبسهم، ثانيا لازم يخرجوا مع بناتهم وزوجاتهم، ثالثا وده الشرط الاهم لازم يقصوا ديل الحصان اللي في شعرهم. وتتنفذ المطالب ونشوف عيلة شودري بنيو لوك جديد، ويجي دور لاكشمار عم بريم واللي انتحل شخصية مدير البنك اللي بتتعامل معاه سانجانا. وقال لهم ان ابو سانجانا لما مات كان عليه ديون كتير للبنك، وبعد زواج سانجانا هيكون من حق البنك يحجز على كل ممتلكات وارصدة جوزها لتسديد ديونها عند البنك. وبدأ شودري وابنه يتهربوا من الزواج من سانجانا، وفي قعدة عائلية حلوة على البحر بتعرفهم سانجانا بقرارها واختارت مين علشان ترتبط بيه. وقبل ما تتكلم يقوم خالها ويقول لها بص يا بنتي، امك جات لي امبارح في المنام وقالت لي ان ابني ما يستاهلكيش. ويكرر خالها التاني نفس الكلام ويتهرب ابنه من الزواج منها، لان الكل دلوقتي بيحلم من الجواز من بنت الملياردير. ويوصل خبر لسراج ان ابنه فاق من الغيبوبة وبعد لحظات كان عنده، وطلب منه يدله على الشاب اللي كان خاطف سانجانا، لكنه علشان ما كانش قادر يتكلم فبدأ يشاور. واقنعه بريم ان ابنه لسه مش مدرك للامور، ويعزم الملياردير الامريكي عائلات شودري على العشاء. وكان ليه شرط جديد، وهو ان زواج سانجانا من الشخص اللي هتختاره لازم يتم قبل زواج بنته من عائلات شودري. ويجتمع بريم مع كل اسرته علشان يطلب من الملياردير يقنع عائلات شودري انه هو العريس المناسب لسانجانا. لكن لهرة كان سامع كل الحوار وفهم اللعبة كلها، لكن بريم أخد باله وعالج الموضوع وقال لعيلته إن لهرة شخص ذكي جدا، والكارثة إنه كذب على عيلة شودري، ولو عرفوا إنه كذب عليهم يقطعوه حتت. وبكده ضمن بريم إن لهرة مش هيفتح بقه بنص كلمة. ويروح بالي لبريم في الجيم ويهدده وقال له انت بتلعب مع عبقري زيي. قال له زيك انت؟ ده انت ولا حاجة، ده انا اللي علمتك، انت اسم مطبوع على غلاف. وياخد الكتاب ويشيل الكفر اللي اسمه عليه ويظهر اسم المؤلف الاصلي. ويروحوا الاخوين شودري بنفسهم لبالي علشان يتمموا مراسم زواج بريم وسانجانا اللي قبلت بالزواج فورا، وقال ايه عامله انها مضطره ومغصوب عليها. وفي حفله عائليه علشان اعلان مراسم زواج سانجانا من بريم، قام بالي وقال لهم ان الجوازه دي مش هتتم. ولما عيله شودري سالوه عن السبب بدا يكشف سر بريم وقال لهم لان ده ابوه وده عمه. وعلشان يخرجوا من المطب ده اتكلم الملياردير الامريكي وقال فعلا انا زي ابوه، وعمه قال وانا زي عمه. لكن عيلة شودري كل واحد فيهم رفع السلاح على بالي لان كان من مصلحته من الجوازة تتم ويحصل اللي محدش عامل حسابه. ويطلع أريان ابن شودري من المستشفى ويروح علشان يتعرف على زوج سانجانا، ويشاور على بريم وقال لهم ده اللي صدمني بالعربية وخطف سانجانا وبسببه دخلت في غيبوبة، وعلشان كده لازم ننتقم منه. ويجري اخوه وابن عمه علشان يقولوا لأهلهم الحقيقة. وكان واحد من البلطجية اللي معاهم عامل نفسه بطل وحط رجله في الشارع علشان يكعبل بريم، لكن موتوسيكل بيعدي من فوق رجله ويطارد عيلة شودري ويجروا ورا بريم في كل مكان علشان يحاولوا يقبضوا عليه، لكن لا ضرب نافع ولا توك توك نافع معاه. ويحط بريم بوي الطلاق حمر على وشه وتوصل الشرطة ويقبضوا عليهم. وفي يوم زفاف سانجانا يظهر أريان وقرايبه مرة تانية ويحاول يمنع الجوازة، وكانوا متشلفطين على الآخر. ولما سألهم أبوهم مين اللي عمل فيكم كده قال له بريم، وكانت صدمة لكل عيلة شودري واتهموا بريم بالخيانة. لكن بريم قال لهم ان ارتباطي بسانجانا كانت رغبتها، وكمان امها قبل ما تموت اوصت انها تتجوز شاب من بره العيلة علشان ده اللي هيلم شمل الاسرة. وقالوا له يعني بالشكل ده مفيش ملياردير امريكي؟ وكل ده كان مسلسل مكسيكي مثلته علينا ببراعة.
ويدخل بالي على الخط، وبدل ما يهدي الأمور شعللها أكتر، وقال لهم ده اللي أنا كنت بحاول أقوله من البداية. وبعد ما تعقدت الأمور يبان بالي ومعدنه الأصيل، وبيقول لهم أنا بعتبر بريم ابن أختي فعلا ومحدش يقدر يلمسه. وانضم له لهرة وكان اخد حباية شجاعة، وشاور على عيلة شودري وقال له الناس دول ما يعرفوش الرحمة وخلوني امسح عربيات زي العبد الاسير. وينضم له ابو بريم واعمامه، حتى البودي جاردات طلعوا ورد وفل بدل الطبنجات، لان بريم غيرهم واداهم ضعف المرتب. ويطلب بريم من الكاهن يتمم مراسم الزواج بسرعة علشان يلحق ابوه واعمامه ويخرجهم من المفرمة. ويضرب بالي عمار شودري ضربة قاضية في السنتر، وبريم ولا على باله، لكنه تحول لأسد شرس لما شاف ابوه بيتضرب، وخصوصا لما قالت له سانجانا ان الزوجة ممكن تتعوض لكن الاب لا ما يتعوضش. وتحصل المواجهة المنتظرة بين بريم واريان وقرايبه الثلاثة، وبيقدر بريم بصعوبة يتخلص منهم، ولزق اريان على الحيطة واتفتح قميصه غصب عنه. لكن بريم بيطلع يفك قميصه علشان يستعرض عضلاته قدام المعازيم والعروسة. ولما بيتدخل شودري علشان ابنه قال له بريم انا هنا علشان نكون علاقة طيبة، مش علشان نكسر عظم ونخش خناقات مع بعض. وبتدخل زوجات عيلة شودري ويقولوا لهم انتوا ما تعرفوش غير الجشع والطمع والأنانية، لكن الحب والرحمة آخر حاجة ممكن تخطر على بالكم، لأنت هتبقى الفلوس هي هدفكم الأساسي في الحياة. ويدخل الجد ويعلم ولاده الأدب، لكن أحفاده ما بيعجبهمش الكلام وبيضربوه بالقلم. وبيدخل قمر وسراج ويدافعوا عن أبوهم، ويقولوا لهم الإيد اللي هتتمد على الجد هتتقطع. وبيوبخهم الجد وقال لهم انتوا اللي شوهتم اسم عيلة شودري، وطلب منهم يتعلموا من عيلة كابور اللي كانوا مفتخرين جدا بنفسهم. ونشوف قمر وسراج بيصفوا كل الخلافات القديمة اللي بينهم، وبيعتذروا لعيلة كابور، وبيفتخروا ان بريم بقى واحد من العيلة. وبكده بينتهي فيلمنا النهاردة. يا رب تكونوا استمتعتوا معانا. استنونا في فيلم جديد على قناتنا. سلام.